ارسم برجلك على السما صوت الامل، واظهر ملامحه في لوحتك ومعانيها، وصور برجلك صراع العقول وابدع وبين بفنك مكان الضمير فيها. ارسم وشوش بالسماع منوره دايما، واقل كلمه ويوم ما تزعل اقل كلمه ترضيها، ومع الشاعر الكبير الاستاذ جمال زكي عيد. عايزين انا عايز اعتذر له لان كانت حفلتي تعبانه، وبعدين بقول الحمد لله على السلامه، ومش جاي اقول شعر الاقي النهارده اقول لك ايه. مبسوطين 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 وعيوننا تولد، مبسوطين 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 وعيوننا تولد، مبسوطين يا اللي سيرك من فضة النور في كفك اتوضى، يا اللي سيرك من فضة النور في كفك اتوضى، بكرة الليالي هتتقضى ونرجع على دارك. مبسوطين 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 وعيوننا تولد، مبسوطين بغني وافتكر اللازمة، ولا غناية ملوش لازمة، بغني وافتكر اللازمة، ولا غناية ملوش لازمة، ما دام خرجنا من الأزمة نرجع على دارك. مبسوطين مبسوطين. ارحبوا معي بشاعر فن الله والشاعر الكبير احمد رشوار. الله يبارك فيك يا ريس. مرحبتين بالاستاذه فاطمه ابو رمضان من غزه ارض العزه، اهلا وسهلا بيك يا مولانا. وبقدم كل الشكر لاخويا وحبيبي الشاعر الكبير الاستاذ احمد السجلات على الاغنيه الجميله دي، وانا برضه مبسوط معاكم جدا جدا جدا. اما بالنسبه للاستاذ رزق فانا لو عزحت اجيبه زاحف والله. فطبعا تحيه كبيره تحيه كبيره للمنصه الكبيره، وتحيه للمنصه الكريمه الاستاذ رزق مؤسس صالون والتقى المبدعين، والاستاذ محمد هدى، وضيفه المنصه الشاعره القديره الاستاذه زينب سليم. تحيه كبيره ليك. انا لسه بحب صوتي تعبان شويه. لا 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 يعني. قلت لها بحبك. انا عيل بس بحبك برضه. لا والله قلت لها بحبك. قالت لي وانا ففرحت وقلبي ملاهي الهنا، وبقيت اتسلم واتجمل علشان ابقى شكل الاول، وقعدنا في مول وفضلنا نقول، ومفيش كام يوم ولقيتها تقول اعذرني اني مش قادر اكمل. فضحكت بجد ومن قلبي، ما قدرتش اسكت ولا اخبي، قلت لها ازيك ما انا زيك، والظاهر ضيق من ضيق، والاشباه دايما تتقابل، والدنيا معاهم بالسالب. انا برضه غريب وعجيب ومريب، ما بيفرق برضه معايا حبيب، وبحب كتير اشكال والوان، والحب ساعتها في عيني بان، لكن في الهوى قلبي هوائي، وبكل بساطه بحب وسيم، لكن في الهوى قلبي هوائي، وبكل بساطه بحب وسيم. وشكرا. شكرا للاستاذ جمال زكي. اعتراف رزق نفسه.